خوتي الطلبة السلام عليكم. معكم لودي عبد الرحيم فورماتور جيستيون. ان شاء الله اليوم نكملوا على لي شابيتر ولا لي فيديو كونسيرنو لي زامورتيسمون. دوك سبقنا شفنا لامورتيسمون كونستون نهار ما شرينا في الاول العام، شفنا لامورتيسمون كونستون بالنسبة للماتريال اللي شريناه او كور دو لاني. اليوم ندوزو دوزيام فولي ديال لامورتيسمون ديغريسيف. دونك لامورتيسمون ديغريسيف لو برانسيب ديال l'amortissement dégressif هو ان لو طو d'amortissement dégressif ايكال هو لو طو d'amortissement لينيير او لا كونستانت مضروبه في واحد الكويفيسيون. دوك لو كويفيسيون كيفاش كنحسبوه؟ دونك عندنا ثلاثه ديال انواع ديال الكويفيسيون، ثلاثه لي طو اون فونكسيون دو لا دوري دو في. يعني كنشوفوا لا دوري دو في ولا لا دوري ديوتيليزاسيون ديال الماتيريال وكنديتيرمين لو كويفيسيون اللي كنضربو في لو طو d'amortissement. دونك فوقاش شنو لي طو اللي عندنا 1.5 وعندنا 2 وعندنا 3. فوقاش كتكون 1.5 هي ملي كيكون كيعطونا في ليكزارسيس ديالنا ان الماتريال اوتيليزي المده ديالو بين 3 سنين و 4 سنين، تقدر تكون 3 زون تقدر تكون 4. اون فوا كيتفوت 4 سنين دونك بين 5 سنين و 6 سنين ماتريال اوتيليزاسيون ديالو 5 او 6 كنضربو لو كويفيسيون ديالنا هو 2. داك لو طو d'amortissement كونستون كنضربوه في 2. داك لا ديرو ديوتيليزاسيون سوبيريور ستريكتومون 6 يعني فايته 6 سنين كنضربو كويفيسيون كنضربوه في 3. دونك باش نفهمو هادشي نعطيكم واحد الاكزومبل. مثلا لا ديرو دو في ديال ماتريال دو ترونسبور 5 سنين، شحال هو لو طو d'amortissement كونستون، شحال هو لو d'amortissement ديغريسيف. Donc, déterminer le taux d'amortissement constant et le taux d'amortissement dégressif. Nous sommes le taux d'amortissement constant, quand même 100 à la n, ça veut dire 100 à la 5 ans. Donc, 100 à la 5 ans. Voilà. Quand même 100 à la 5, n هي 5 100 على 5 عطاتينا 20%. ولا نعملو 1 على 5 نضربوها في 100. حنا ديريكت باش نعملو بورسونتاج كنعملو 100 على 5 كتساوي لنا 20%. هذا بالنسبه للطو d'amortissement كونستون. اما بالنسبه للطو d'amortissement ديغريسيف كنعملو على 100 على ان في كوفيسيون او لو d'amortissement كونستون اللي خرجنا 20 نضربو في كوفيسيون. شحال هو الكوفيسيون؟ 2. قلنا في ليكزارسيس ولا في لابليكاسيون ديالنا قلنا اذا كان لا ديو ديوتيليزاسيون بين 3 و 4 يعني بين 3 سنين ولا 4 سنين كوفيسيون هو 1.5. وما كتكون من 5 سنين حتى 6 سنين لو كوفيسيون هو 2. هنا عندنا دونك 5 دونك لو كوفيسيون هو 2. دونك كنعملو واحد لابليكاسيون واحد ليكزارسيس نعتبرو بان ماتريال دو ترونسبور اكي لو 1 في 2015 يعني شريناه في الاول ديال العام افيك ان بري ديال 240 الف درهم تي تي سي. ردوا بالكم هنا تي تي سي لا ديوري ديوتيليزاسيون ايت دو 5 ans. Donc le travail à faire établir le plan d'amortissement selon le mode dégressif. Donc on a le plan d'amortissement ou le tableau d'amortissement. Donc la réponse est nette, on a l'exercice puis je nous la réponse. Donc la réponse est comme suite. Donc on a le taux d'amortissement que c'est اول حاجه les données اللي عطانا لا فالور دونطري 240 الف درهم تي تي سي خصنا نحولها لأور تاكس. دونك كنقسموا هاد 240 الف درهم نقسموا على 1.2 تعطينا لو طو تعطينا لو مونطون d'amortissement ولا الفالور دونطري 200 الف درهم. دونك 200 الف درهم عقلوا خصها تكون اور تاكس. عندنا لا دات داكيزيسيون 1/5 2015 وعندنا ديري ديوتيليزاسيون 5 ans. دونك فوالا الطابلو كنعملو لي زاني كنعملو لا باز دو كالكول. حنا ما كنعملوش لا فالور دونطري كنعملو لا باز دو كالكول هي في ان. عندنا لو طو ديغريسيف و لو طو دو كونستون كنقارنو بيناتهم شنو هو لو طو اللي نخدمو به. عندنا لانويتي وعندنا كومول دامورتيسمون عندنا في ان ا وعندنا الكالكول ديال لو طو. كيفاش نحسبو الكالكول دو طو؟ السنوات اللي عندنا 5 سنين. دونك 1 2015 دونك هنايا 2015 1 an 2 3 4 5 دونك عندنا 5 سنين. دونك اول حاجه نشوفوا لا باز دو كالكول او لا فالور دونطري في الاول كنحسبوها لا فالور دونطري هي لا باز دو كالكول في الاول في السنه الاولى. دونك كتكون عندنا قلنا هي 200 الف درهم اور تاكس. هي خصنا 200 الف درهم اور تاكس. دونك خصنا نحسبوا لو طو ديغريسيف نحسبوا لو طو دو كونستانت. دونك فوالا لو طو عندنا لو طو d'amortissement 100 على 5 هي 20%.
لوطو ديغريسيف هي هاد 20% نضربها في كويفيسيون جوج غتعطينا 40%. دوك عندنا لوطو ديغريسيف مع لوطو كونستونت، عندنا هنا 40 خرجت لنا 40%، هنا 20%. دوك في الكالكول ديالنا اش كنعتبرو لوطو اللي كبير هو اللي كناخدو لوطو كبير. دوك هاد 20% كنضرب عليها كنولي اكس، كنضرب عليها غنحسبو لا نويتي. اش كتساوي لا نويتي؟ هي 200,000 درهم نضربها في 40%. 200,000 درهم نضرب في 40% غتعطينا 80,000. لو كومي دامورتيسمون دونك هي لا حنا في العام الاولاني شحال جمعنا لي زامورتيسمون؟ هي لا جمعنا 80,000 درهم. دونك العام الاولاني تكون هي 80,000 درهم هي اللي كنعملوها هنايا. دونك في ان اش كتساوي في ان هي دائما لا فالور دونطري ناقص الكومي دامورتيسمون، يعني 200,000 درهم ناقص 80,000 درهم. دونك 200,000 درهم ناقص 70,000 درهم غتعطينا 120,000 درهم. هاد 120,000 درهم هو اللي يكون لا باز دو كالكول، ماشي فحال في امورتيسمون كونستون. امورتيسمون كونستون هادي ما كتبدلش، هي تبقى 200 200 200 200,000 200,000 200,000. ولكن هنايا في لوطو دامورتيسمون ولا في بلون دامورتيسمون ديغريسيف كناخدو هاد فين هي كوم كوا لا باز دو كالكول. دونك كنعملو كترجع لنا 120,000 درهم كتجينا هي الاولانيه هي. عاد اش كنشوفو من بعد؟ كنشوفو لوطو، كنقارنو لوطو ديغريسيف مع لوطو كونستون. دونك لوطو ديغريسيف 40% ما كتبدلش، تبقى دائما 40 40 40 40 ما كتبدلش. وكنشوفو لوطو كونستون هو اللي كنقارنوه مع الطو ديغريسيف وكناخدو لوطو الكبير. دونك كيفاش نعرفو هاد لوطو ديال العام الثاني؟ دونك كاين دو ميثود. دونك حنا قلنا 5 سنين. دونك في الاول عملنا 100 على 5 عطاتنا 20. دونك استعملنا واحد العام نزولو عام ترجع لنا تبقى لنا 4 سنين. نعملو يا اما 100 على 4 تعطينا 25%، نعملو 100 على 4 غتعطينا 25%. بحق اذا كنا شرينا ماتريال في النص ديال العام في شهر 3 ولا 4 ولا 5 القضيه ما تخدمش، ما تعطيكش مزيان. دونك باش نسهل عليكم الكالكول واحسن طريقه هي هذه. دونك في العام الاولاني حنا نحاولوا كلشي الشهور. دونك عندنا 5 سنين غنضربوها في 12 شهر تعطينا 60 شهر. دوك نلاحظوا 5 نحاولوها بالشهور تعطينا 12 شهر. علاش عطيتكم بالشهره؟ باش ما يعطوكم في ليكزيرسيس تشرا في اوكور دو لاني، ما تشراش في الاول العام، تشرا في وسط العام. دوك كنحسبوا بهذه الطريقه. دوك عندنا 12 في 5 تعطينا 60. دوك كيفاش نحسبوا لو طو كونستون لهذا العام هذا؟ دوك كنعملوا 60 نقص منه 12. 60 بالنسبه 5 سنين، 60 نقص منها 12 شهر ديال 2015. 60 ناقص 12 غتعطينا 48. شنو هو لو طو كونستون؟ هو 12، يعني حيت في العام عندنا 12 موا. دونك 12 مقسوم على 48 اللي خرجتنا، يعني 60 ديال 5 ناقص منها 12 شهر اللي استعملنا في 2015 غتعطينا هي 48. اذا 12 مقسوم على 48 نضربها في 100 غتعطيكم 25%. او لا تعملوا 100 على 4 سنين غتعطيكم 25%. المهم هاد الميثود هي اللي كنظن غتخدموا في لي زيكزيرسيس. دونك تعطينا 25%. دونك هنايا اش كناخذوا؟ لوطو الكبير. فين هو لوطو الكبير؟ هو 40%. دونك كنضربوا 25% كنضربوا عليها. دونك لا نويتي اش كتساوي؟ لا نويتي هي 120,000 درهم نضربوها في 40%. دونك 120,000 درهم نضربوها في 40% كتعطينا 48,000. دونك كيساوي كومون دامورتيسمون؟ هي 80,000 زائد 48,000 درهم غتعطينا هي 128,000. دونك شنو هي في ان دائما لا في ان قاعده هي لا فالور دونطري، ها هي لا فالور دونطري ناقص الكيميو دامورتيسمون، اولا 120,000 درهم ناقص 140,000 درهم اللي عجبتكم. بحق احسن طريقه باش ما تسلفوش ويجيكم كالكول سهل هي دائما لا فالور دونطري ناقص الكيميو دامورتيسمون غتعطيكم. دونك 200,000 ناقص 128 72,000 درهم. دونك هاد 72,000 درهم هي اللي غتكون لا باز دو كالكول العام اللي ماجي. دونك في العام الماجي عاوتاني عندنا هنايا 40%. دونك خصنا نحسبوا لا فالور كونستونت هنايا لوطو كونستونت. دونك لا لاحظتوا هنايا كتبقى لنا 48 شهر. 60 دولنا منها 48. دابا العام الثالث هاد 48 عاد استعملنا زولنا عاد منها 12 شهر اخر. دونك هنايا 12 و 12 هي 24. الا عملتو 60 ناقص 24 غتعطيكم 36. دونك نعملو 48. هاهي 48 هادي ناقص منها 12 شهر اللي استعملنا في هاد العام هذا تعطينا 36. شحال هو الطو كونستونت؟ هي 12 على 36 مضروبه في 100 غتعطينا 33.33. دونك عقلها كل عام كنزولو شحال الشهور استعملنا. دونك اذا عطاونا في شهر 5 استعملناهم مثلا 6 شهور، دونك ناقصو 60 ناقص 6 غنعملو 6 شهور. هنايا ديك الساعه تعملو العام عندنا فيه
60 شهر نقصوا منها 6 شهور ديال العام الاولاني. حقنا العام دوك 12 موا هي هنا 12 موا و12 موا هي 24، ولا عملنا التوتال ديال 24 ناقص 60 ناقص 24 تعطيكم 36. دوك عندنا لوطو هي 33.33%. دوك شنو كناخدو لوطو الكبير هو 40%. دوك كنسوبريميو 30.33 ما خداماش. دوك كيساوي عاوتاني لانويتي هي 72,000 درهم مضروبة في 40%. 72,000 درهم مضروبة في 40% غتعطينا 28,800. كيساوي الكيمو دامورتيسمون هي 128,000 درهم زائد 28,800 غتعطينا 156,800. بقاتنا في ان ا. شنو هي في ان ا؟ دائما لا فالور دونطري ناقص الكيمو دامورتيسمون. لا فالور دونطري 200,000 درهم ناقص 156,800. دي قاعده خصنا نحفظوها غتعطينا 43,200. دونك دابا هاد 43,200 هي اللي نورمالمون خصها تكون هنا. دونك قبل ما نشوفو 43,200 نشوفو واحد الطريقه نشوفو لوطو كونستون. نحسبو لوطو كونستون ندوزو لوطو كونستون. عندنا هنا لا لاحظنا بقاتنا 36. هاد 36 هبطوا لنا نقصوا منها 12 بقاتنا 24. دونك شنو هو لوطو؟ هي 12 مقسومه على 24 نضربو في 100 تعطينا 50%. دونك كنلاحظوا ان 50% كثر 50% كثر من 40%. دونك شنو هو لوطو اللي دوك كنضربوها 50% غنجيبوها في لوطو كونستون. كنلاحظوا بان لوطو ديغريسيف صغر من لوطو كونستون اذا كنعتمدوا في الكالكول ديالنا 50%. دونك اوتوماتيكمون غنقول مع البال ديالي بقات لي 43,200 يعني باقي لي عامين باش لوطو دامورتيسمون الكيمو دامورتيسمون يكون عندي 200,000 درهم في الاخر. دونك كنقول انا باقي لي 43,200 وهنا 50% اوتوماتيكمون حتى هنا 50%، يعني النص د هذا العام لانويتي هذا العام النص ديال 43,000 درهم والعام اللي ما جاي فيه النص. دونك حيت هنا 50 نورمالمون خصها تكون حتى هنا 50. وهنا لو مونطو ما كيتغير. هذا المونطو اللي كيبقى لنا الاخراني علاش من 43,200 رجع كونستون؟ لان رجع لوطو كونستون كثر من لوطو ديغريسيف. هذاك الشيء من 43,200 43,200 كيبقى ديك الساعات كنرجعوا لا فالور دوريجين كونستون. حيت دابا كنرجعوا في هذا اللوكا هادي كنرجعوا كنخدموا بلوطو دامورتيسمون كونستون يعني لامورتيسمون كونستون. دونك هنا 50% اوتوماتيكمون حتى هنا 50%. دونك اذا نقول 43,200 قسمه على جوج نص نعملها هنا ونص نعملها لهنا باش نسهل الكالكول وما نضيعش الوقت في الامتحان. دونك هنايا 50% وهنا كتبقى لنا 100%. الا عملنا 100 مقسومه على دونك هنا بقات لنا 50% داير هنا 100%. دونك كيفاش نحسبوا الكالكول؟ عندنا 43,200 نضربو في 50% تعطينا 21,600. 43,200 مضروب في 50% 60%. دونك بحال اللي قسمناها على جوج هنا 50% هنا تبقى لنا 50%. نورمالمون هنا تبقى 21,600 باش نضربوها في 100% تعطينا 21,600. اي كوم ما يمكنش نعملو 21,600 حيت ما بقيناش خدامين بلوطو دامورتيسمون ديغريسيف بقينا خدامين كونستون. نورمالمون خصنا نبينو في الجدول ديالنا بان هنايا لوطو دخلنا للحاله ديال ان الطابلو كونستون تبقى 43,200 43,200. ولكن في الكالكول ديالكم يكون لكم تعملوا 21,600 في كالكول وضربوها في 100% مع في الورقه الوسخ غتخرج لكم 21,600. دوك يعطينا الكيميو دامورتيسمون 156,800 زائد 21,600 هي 178 و400. شحال غتبقى لنا؟ اللي عملنا الفين هي 200,000 درهم ناقص 178,400 تبقى لنا 21,600. هي هذه هي الاخر انويتي اللي تبقى لنا 21,600 هي هذه. دونك شحال بقات لنا في الاخر العام لامورتيسمون باش نكملوا 200,000 درهم بقات لنا 21,600 هي هذه. دونك كيفاش كنعملوا؟ فوالا هنا نعملوا 200,000 درهم. شنو هي الكيميو دامورتيسمون؟ 178,400 زدنا على 21,600 تعطينا 200,000 درهم. كيفاش نحسبوا فين هي دائما لا باز دو كالكول ولا لا فالور دونطري ناقص الكيميو دامورتيسمون 200,000 درهم ناقص 200,000 درهم غتبقى لنا زيرو. دونك يمكن لكم تعاودوا هاد ليكزيرسيس من زيرو وان شاء الله فيديو اللي ما يجي غنشوفوا لوكا ان هاد الماتريال شريناه في اوكور دو لاني نعملوا مثلا الموا 4 ولا الموا 5 ونشوفوا الكالكول. طبعا الكالكول يتبدل فوقاش ترجع عندنا ديغريسيف تقدر ترجع عندنا كونستونت في 2017 او لا يمكن عندنا غير واحد العام غير العام الاخراني تبدلنا. دونك نشوفوا الكالكول في فيديو ان شاء الله اللي ما يجي ان الدات ديكيزيسيون كتبدل تبقى اوكور دو لاني افيك لا بروغاتا تومبوري سابيل بروغاتا تومبوري
ونعملوا شي اكزيسيس d'application ان شاء الله تفهموا هذا لوطو ديغريسيف. دوك راهو ساهل. Donc je vous souhaite bon courage et à la vidéo prochaine Inch'Allah avec le plan pour data temporaire et session de l'immobilisation. Merci à tout le monde et à la prochaine vidéo Inch'Allah. Dégressif.